شوفوا الجمال، شوفوا كيفاش منفوخين منفوخين وخاويين من الداخل. تصدام حطي فيه المليون وما تخافيش، خفاف ريشه. فيه رمضان غادي ديري بهم حاله، ماشي شرط في رمضان. شوفوا التعليكه كيفاش دايرة، شوفوا الحشو كيفاش داب، كيفاش داك الفرماج داب، وبواحد الطريقة سهلة سهلة بها تخدمي زوج تاع الانواع les soufflés ولا اروع. اش درت هنا؟ درت داك البياض البيضة اللي ديتها من السفر، درت كاس راكم تشوفوه حامي تاع حليب والخماره والملح وشوية سكر وزوج مغارف والخل وزوج مغارف تاع الزيت. غادي نخلطهم مليح مليح. هذاك الصفار قلعنا نجيح، وكان ما جيتش غادي ندير الصفار ندهن به برا. وتاني على بالكم غير فاتتني، كنت ما نديرش كاع البيضة، انا ما نديرش كاع فيها البيضة. انا غادي ندير زوج مغارف تاع الزيت، انا درت زيت زيتون، قلت لكم ما نديرش كاع parce que من بعد شفت باللي كون درت في طلصتها غير بشوية الحليب، حبسيت وطلصتها غير بشوية حليب، جات حمراء شابه كيفهم، تحس باني طلصتها بالصفار. ايا المهم نبدو على بركة الله، بسم الله، ونصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. ونزيدو هنايا نخلطو مليح مليح هادوك، ونديرو نص paquet خمارة تاع كاطو باش تجينا هكا مفخفخة شابة، غير نص ولا ربع ما تكتروش. ايا وخلطي مليح حبيبتي، خليطي خليطي. ايا وانتي تخلطي وتشوفي شحال غادي تدخلك تقريبا واحد درنا الكاس الاول كاس الثاني، واحد ربع كيسان تاع فرينه مغربله والله الله عليها. شوفوا هاد les soufflés والله العظيم اللي جاو شابين، جاو شابين. يديروا السعر تاعهم برا يدير 6000. واحد الاخت قالت لي ديري لنا les soufflés وديرهم لنا بطريقة تكون زعما هكا انا شفت بالقنوات الاخرين كاع تمام نعمني زعما نفس الطريقة يحطوها. شوا انا ماشي كاع ندير لهم الحليب، ماشي كاع الوقت ندير الحليب، مرة على مرة. انا des fois ندير غير الماء، غير الماء نديره، خلطهم ونبدا نزيد في الفرينة بشوية. شوفوا هنايا ماشي كاع نلمها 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 كاع مليح مليح، نخليها ناقصه شوية هكا باش كي تريح كاع ونقعدو نحلو فيها بالفرينه. هذيك هي يعني نص كاس هذاك اللي نزيده تاع فرينه نخليه نقصه من العجينة ونخليه على جهة، باش من بعد كي نقطعها ونبغي نحلها بالحلال، اي هذاك النص اللي كان ناقص نحلو بيه، تجينا تتفتت العجينة مقرمشه وتتفتت. بصح كي ديريها القوام تاعها تاع العجينة ديري القوام complet كيما نقولوا، ديري لها الفرينة هذيك هي تلميها كاع وتعاودي من بعد تحليها بالفرينه، تجيك يابسة parce que زدتي لها الفرينة. على بها الا تنقصي لها الفرينة، يعني تنقصي لها واحد نص كاس وتخليه على جهة، من بعد كي تبدي تحلي فيها بالحله باش تفارسيها، هي تجيك تحلي بها، هي تجيك نيشان. انا جربتها شحال من خطره، جربتها درت كيما نقولوا لميتها غاية، لميتها متماسكة، ايوا خليتها ختامرت مليح مليح وريحت. من بعد كي جيت نحلها بالفرينه، ايا حبيبتي ولات لي حجره حجره خبطي بها الجن. ايا عرفت بلي ال défaut اللي درتها اني الفرينة لميت كاع complet، يعني المقادير complet درتهم تاع الفرينة. المهم انا البنات ما ديروش على كيكوتي، غادي نقول لكم كاين واحد ال produit خليتها هنا راني نطيب في la soupe تاع ال courgettes، هي من اروع وابن الوصفات. شاو هنايا خليت هذيك الكيكوطه، صورت لكم فيديو نتاع واحد ال produit اكتشفته جديد لل lavabo، lavabo تاع الحديد، هذيك نسيت اسمها، للسباله تاع ال inox. المهم فيديو مطرطق نعطيكم ال produit دوه وترحموا عليا، طاح كيرد ال faïence، طاح كيرد الارضية. يا جدكم انا كي كملت هذا الفيديو عاودت عيانه وصورته لكم. انا كنت باغي ندير ال ménage وربي جابه صدفة هذا ال produit، قلت نجربه. كي جربته في جهة تاع من الكوزينة، يا جدكم قلت لك الكوزينة قاعدة تشعل شعيل، ماشي كيما les produits الاخرين. هذا واحد وحده كاع. ديروا لي في التعليقات، اكدوا لي في التعليقات باللي نحط لكم فيديو ايا باش نحطه لكم. فيديو والله يستحق المتابعة. شوفوا la faïence تاع ال faïence تاع الكوزينة ولا الدوش، حاشاكم هذوك الكرسي ولا اي حاجة تاع التواليت نتاع الدوش، هذاك لافابو، يا ومن نعمه ربي. اي كي شفته خرج عليا قلت انا قبل ما يفيقوا له نروح نجيب، زدت زوج قرع، والله لا زوج قرع دسيتهم باش الى حياني ربي من رمضان ان شاء الله. انا الحق الكوزينة دائما نقيها، بصح زعما نسحقها في رمضان مع الزيوتات كاع الوقت. ايا نكملوا مع الاشهار، ايا ونولوا la recette تاعنا. درت البصله زروديه ربيتها، اللفت ربيته، ما تقولوش اللفت وما تنخلعوش كاع تعرفوه. ودرت شوية زبدة تاع الدجاج، ماشي سكالوب ماشي ايوا، ودرت شوية عكري، حبه كحلة، شوية حرور منا كاع الاخرين، شوية طوماط قوطي، حركتها مليح مليح، طيبتها غاية وخليتها. قلعت شوية، قلعت تشوف الكمية، ايام ما عمرتش بها كاع، يعني كانت مكفيه وموفيه هاد الكمية. انا كي يبرد الحشو مليح مليح نحط لها الفرماج ونخليه من الفوق ونبدا بلا ما نقعد انا جهة فيها الفرماج وفي جهة فيها الحشو، ياك حاشينا حاشينا، علاه نقعدو حنا نعايو في رواحنا؟ ايا درت نخلي هكاك تجي عملية وتجي بالخف تنخدم. انا هنا كي ندير نحل الحبات ونخليهم يروبوزو، من بعد نبدا بالاولى اللي حليتها باش تجيني العجينة. شوفوا كيفاش تحسبي عجينه تاع بقلاوه. شوفوا هنا كيفاش جات. هنا غادي نحل معكم الحبة الاولى. الحشو اللي بقى لي يا ترى اش غادي ندير به؟ غادي ندير به les quiches، غير هذا الحشو كما كتشوفوا، ونزيده شوية كريمة الفرماج، ما ندير لا crème fraîche لا والو. يعني غير من مورا الفيديو هذا عاود صورت لكم تاع les quiches، parce que كنت غادي غدوه من داك كنت غادي نصوم، هي درت les quiches. هي غير هاد الحشو زدت له كريمة الجبن، parce que كان عندي الفرماج على بها درت كريمة الجبن، جات ولا اروع، بلا عليها بلا ما نديرو ال crème fraîche. انا اصلا ما نديرهاش بزاف crème fraîche في les quiches، وتجي بنينه، تجي شابه كاع. ايا هنا نحل فيها، شوفوا كيفاش نحل، شوفوا كيفاش قوام تاعها، تحس بيه عجينه تاع بقلاوه. شوفي خاص يكون السمك تاعها رقيق بزاف. غادي نحطها هنايا، البنات بالك كاين اللي روماركاو كيما واحد الاخت اللي بعثت لي وقالت لي بلي راكي سمينه والمفاتن تاعك راها تبان، زعما انا فيا المفاتن، ايا تحسبي راجلها راه يتفرج فيا. ايا هي نفسها الاخت اللي بعثت لي message البارح في استوديو اليوتيوب، ماشي هنايا، يعني هي قالت لي شي الحاجة اللي راكي تشربي فيها باش تباني ضعفيتي، كرشك دخلت ما كانتش كيما كان. انا والله ما انتبهت حتى كي ولي قريت ال message، تعليق ماشي message، تعليق اللي كتبتها لي في وال problème راه معايا في اليوتيوب هنا في القناة، الميساجات شابين والله ما يطلعوا لي هنا في القناة، هنا قدامكم يروحوا لي في ال privé تاع استوديو اليوتيوب، يعني نشوفهم غير انا، حتى نولي حتى نعاود ناكتيفيهم باش عاد يطلعوا عندكم. دوك نكمل لكم الهضرة. شوفوا هنا كيفاش تجي، شوف ما كان لا بابا ياكل حتى صحاب الريجيم. شوفوا كيفاش هنا كانت حامية بزاف، ما بغيتهاش تفتت لي تضيع لي. شوفوا هنا كيفاش جات، عاد درت لكم غير فريميج تاع المساكين، والله ما درت داك الغالي داك الشيء دار ولا. حبيبتي اللي عندهم اللي يخلصوا من اليوتيوب يديروا الشي دار، انا ما نخلص منه ما ندير شي دار، غير ماكله ماكله. déjà انا راني au régime، انا هادو والله العظيم ما كليتهم، ما دقتهم، ما جاو في فمي، parce que راني ريجيم. نقول لكم اش شربت باش كرشي دخلت، دخلوا لي في التعاليق وديروا لنا الوصفة تاع tisane نعطيها لكم ولا اروع، وترحموا عليا.